السلام عليكم. هذه الحلقة هي الحلقة الأخيرة من المرحلة الثانية من دورة تحصين العقل المسلم، والحلقة القادمة إن شاء الله سوف تكون الحلقة الأولى من المرحلة الثالثة. وكما قلنا هذه الدورة على 3 مراحل: المرحلة الأولى عن الكون والحياة، المرحلة الثانية عن بعض براهين صحة الإسلام، والمرحلة الثالثة إن شاء الله عن أشهر الشبهات والرد عليها. والمفترض أن هناك اختبارا بعد كل مرحلة، لكن نؤجل الاختبار لهذه المرحلة ليكون إن شاء الله اختبارا تجميعيا بعد انتهاء المرحلة الثالثة. والآن لنبدأ في الحلقة على بركة الله. إلهي واسع الكرم. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن من علامات الساعة أن يتطاول رعاة الأغنام في البنيان، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. حفاة عراة عالة، كلها أوصاف للفقر الشديد. رعاة أغنام سوف تحصل لهم نقلة اقتصادية كبرى، يتطاولون في البنيان. يتطاولون يعني يتنافسون في ارتفاعه وكثرته، يتنافسون أيهم أطول بنيانا. وعندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن هؤلاء الحفاة العراة العالة: من هم يا رسول الله؟ ومن أصحاب الشاء والحفاة الجياع العالة؟ قال: العرب. فهذا التطاول في البنيان سوف يحصل في جزيرة العرب. واليوم ترون كيف أن الخليج العربي أصبح أشبه بظاهرة خرسانية عملاقة كما يسميها المختصون. حصل هذا التطاول في البنيان في الجزيرة العربية. وها هو برج خليفة، أعلى بنيان شيده إنسان، أطول برج في العالم، يقع اليوم في بلاد العرب. وجدة تستعد هذا العام لبرج أطول منه، برج المملكة، ليصبح أطول برج في العالم بارتفاع 1000 متر. التطاول في البنيان سمة ظاهرة في مدن الخليج، وهذا أمر لا تخطئه عين، وهذا من دلائل نبوته صلى الله عليه وسلم. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن من علامات الساعة انتشار الزنا وظهوره. إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل، يرفع العلم الشرعي وينتشر الجهل بالدين، ويشرب الخمر ويظهر الزنا. وكل هذا حصل بتمامه. قل العلماء، قل طلاب العلم، انتشر الجهل بأصول الدين بين أبناء المسلمين، ويشرب الخمر ويظهر الزنا. أما ظهور الزنا في العالم فهذا لم يحصل عبر التاريخ الإنساني بهذه الصورة التي نراه بها هذه الأيام. لم يحصل بهذه الصورة إلا من سنوات قليلة في الغرب. ظهر الزنا في الغرب وتقبله الناس بكل أريحية بعد أن كان ممقوتا طوال التاريخ الغربي، وانتشرت المواقع الإباحية. ولو لاحظتم في الحديث الربط بين رفع العلم وظهور الزنا، فإذا رفع العلم الشرعي بدأ الفساد الأخلاقي في الظهور. إذا قل أهل العلم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم، فزالت الخشية من القلوب، وتجرأ الناس على دين الله وعلى الفواحش. ولن تقوم الساعة حتى يتهارج الناس تهارج الحمر، يتهارجون تهارج الحمر، أي يرتكبون الفاحشة في حضرة الناس بدون أي اكتراث. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن بلاد العرب قبل قيام الساعة ستعود مروجا وأنهارا. لا تقوم الساعة حتى يكثر المال ويفيض، وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. سوف تؤدي الوفرة والرخاء أو تغيرات مناخية معينة إلى عودة المروج والأنهار في بلاد العرب، وهذا كله متوقع في الأعوام القادمة. وبدأت تظهر تباشيره واضحة في بلاد العرب. وسمعنا قبل شهور قليلة عن محاولات فعلية لإحضار جبل من الجليد إلى الإمارات، جبل ضخم من الجليد ينقل للإمارات من أجل إحداث تغيرات مناخية فعلية. فلا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. ولاحظوا في الحديث كلمة حتى تعود، وهذا خبر من النبي صلى الله عليه وسلم أن أرض العرب كانت في الأزمنة القديمة مروجا وأنهارا. فهل بالفعل كانت أرض العرب مروج وأنهار وليست صحراء كما نراها اليوم؟ في عام 2012 أعلنت جامعة أكسفورد عن تشكيل فريق علمي بقيادة ميشيل بتراليا مدير مركز دراسات الآثار الآسيوية. وكانت مهمة هذا الفريق دراسة تضاريس الجزيرة العربية. وأثناء دراسة التضاريس تم اكتشاف شبكة قديمة من وديان الأنهار وأحواض البحيرات مطمورة تحت رمال الجزيرة العربية. وهذا مصدر الدراسة من موقع جامعة أكسفورد. لقد تبين أن شبكة أنهار وبحيرات كانت تجري يوما ما في جزيرة العرب. وهذه إحدى الصور التي أخرجها الفريق العلمي لوديان الأنهار. فمن الذي أخبر محمدا صلى الله عليه وسلم
بحال بلاد العرب قبل آلاف السنوات. وأخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن الناس قبل يوم القيامة سوف يتركون ركوب الدواب، سوف يتركون ركوب الإبل، مع أن هذا أمر لم تكن تتخيله العرب، فالدواب عليها يحملون وعليها يضعون أثقالهم في السفر، وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. فأخبر صلى الله عليه وسلم أن الناس سوف يتركون ركوب هذه الدواب، ولا تتركن القلاص فلا يسعى عليها، تترك فلا تركب. لكن البعض قد يستشكل أن ترك القلاص يكون في آخر الزمان وقت المحن الكبرى ونزول عيسى عليه السلام، وهذا صحيح، لكن هذا أيضا لا يمنع أن تترك هذه القلاص قبل هذا بزمن، خاصة وأن النبي صلى الله عليه وسلم تحدث في حديث آخر، تحدث عن مركبات سوف يستحدثها البشر، فقال: سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال. سروج كأشباه الرحال، هذه صورة متعينة في المركبات الحديثة، السيارات كأشباه الرحال، ليست رحال. ولو أكملنا الحديث سنفهم أن المقصود مركبات يركبها أناس مترفون. سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال، ينزلون على أبواب المساجد، نساؤهم كاسيات عاريات، على رؤوسهن كأسنمة البخت العجاف. كأسنمة البخت العجاف هذا شكل أصحاب الترف من النساء هذه الأيام، فهذا التوصيف نساؤهم كاسيات عاريات على رؤوسهن كأسنمة البخت العجاف، هذا التوصيف لا يكون لمن يركب الدابة أو الجمل، أن تكون زوجته من خلفه كاسية عارية رأسها كأسنمة البخت العجاف، هذا إنما يكون لشخص يركب سيارة ينزل على باب المسجد وزوجته في السيارة زيها يفتن الناس، رأسها تبدو من السيارة كأسنمة البخت العجاف. وأخبر صلى الله عليه وسلم بفشو التجارة في آخر الزمان، تنتشر التجارة، تنتشر بصورة عظيمة في العالم، وهذا مشاهد هذه الأيام. انظر إلى حجم التجارة العالمية كيف أصبح. إن بين يدي الساعة تسليم الخاصة، يعني لا تسلم إلا على من تعرف، وفشو التجارة، انتشار التجارة والتنافس الشديد على الدنيا، حتى تعين المرأة زوجها على التجارة. المرأة تنزل لسوق العمل بصورة مكثفة، وقطع الأرحام وشهادة الزور وكتمان شهادة الحق وظهور القلم. ظهور القلم، انمحت الأمية من أغلب بلاد العالم، انتشر القلم، ومع ذلك سبحان الله قل العلم الشرعي، فكل هذا حصل بتمامه. وأخبر صلى الله عليه وسلم بأنه لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب. أغلب المعلومات التي نستقيها هذه الأيام من مواقع التواصل مشكوك في صحتها. لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب وتتقارب الأسواق. تقارب الأسواق، تجد الرجل في بيته يتاجر بماله في شرق العالم وغربه، تنتقل التجارات العملاقة بين أسواق العالم في ساعات قليلة. تقاربت الأسواق حتى في أماكنها، فترى السوق، المول الكبير بجواره في نفس الشارع مول آخر. وأخبر صلى الله عليه وسلم أنه قبل الساعة سوف يحصل تبدل في المفاهيم، سيأتي على الناس سنوات خداعات، يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق، ويؤتمن فيها الخائن ويخون الأمين، وينطق فيها الرويبضة. قيل: وما الرويبضة؟ قال: الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. ظهر الحمقى وانتشروا وصاروا نجوما، وكذب أصحاب الدعوات الصادقة، وتبدلت الكثير من المفاهيم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. أشراط الساعة جاءت ونراها بأعيننا. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن الأمم سوف تداعى علينا، يوشك أن تداعى عليكم الأمم من كل أفق كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قيل: يا رسول الله فمن قلة يومئذ؟ قال: لا، ولكنكم غثاء كغثاء السيل، أعداد كبيرة لكن غير مؤثرة في العالم. يجعل الوهن في قلوبكم وينزع الرعب من قلوب عدوكم لحبكم الدنيا وكراهيتكم الموت. فهل وجدتم زمانا تنطبق فيه هذه النبوءة كزماننا؟ وأخبر صلى الله عليه وسلم أن المال سيكثر في أمتنا ويفيض، لا تقوم الساعة حتى يكثر فيكم المال فيفيض. أصبحت بعض البلاد الإسلامية اليوم من أعلى مجتمعات العالم رفاهة ومن أكثرها دخلا على الإطلاق. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن من علامات الساعة أن تخرج الأرض كنوزها بكميات كبيرة حتى يستغنى عن الذهب لكثرته. تقيء الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان
من الذهب والفضة. سوف تخرج المعادن النفيسة من الأرض بكميات كبيرة بأسلوب سهل، آليات متطورة تخرج هذه المعادن بكميات كبيرة حتى تقل قيمتها ويزهدها الناس، فيجيء القاتل فيقول: في هذا قتلت؟ فالحصول على هذه الكنوز سهل، فلماذا قتلت؟ ويجيء القاطع فيقول: في هذا قطعت رحمي؟ ويجيء السارق فيقول: في هذا قطعت يدي؟ ثم يدعونه فلا يأخذون منه شيئا. وأنا أصور هذه الحلقة علمت أن النفط الخام الأمريكي الذهب الأسود حصل له انهيار تاريخي في الأسعار لكثرة المعروض، كميات كبيرة مستخرجة من باطن الأرض، وأصبحت هناك مشكلة في أماكن التخزين، فصار يباع بسالب 37 دولار للبرميل في العقود الآجلة، يعني تشتري برميل نفط وعليه 37 دولار. والأحاديث في باب الإخبار بالمغيبات التي سوف تحصل قبل الساعة ونراها اليوم بأعيننا أيضا كثيرة. لكن أنا هدفي في هذه الدورة استحضار بعض الأدلة من كل باب وليس حصر كل أدلة الباب، فأنا لمثلي بهذا. وأنا أختم هذه الحلقة وأختم المرحلة الثانية من هذه الدورة، أختمها ببشارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بانتشار هذا الدين، انتشاره في كل مكان وفي كل بيت على وجه الأرض قبل يوم القيامة وقبل نزول العلامات الكبرى. فكما أن هناك ضعفا أصاب هذه الأمة، إلا أن هناك عودة قوية لهذه الأمة بعد هذا الضعف، عودة وانتشار لدين الله، عودة لمجد الإسلام، وسوف تفتح رومية. سئل رسول الله: أي المدينتين تفتح أولا، القسطنطينية أو رومية؟ فقال رسول الله: مدينة هرقل تفتح أولا، يعني قسطنطينية. وفتحت القسطنطينية على يد محمد الفاتح بعد 800 عام من هذه البشارة، وسوف تفتح رومية شاء العالم أو أبى. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، فمتى عدنا لدين الله عاد المجد لهذه الأمة، وهذا سوف يحصل ولا بد. والله ليتمن هذا الأمر، سوف ينتشر الإسلام في كل بيت على وجه الأرض، سوف يدخل كل بيت، سوف تصل هذه الرسالة إلى كل مكان، قبلها من قبلها وتركها من تركها. لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا وبر، يعني في قرية أو مدينة، إلا أدخله الله كلمة الإسلام. بشر النبي صلى الله عليه وسلم بهذه البشارة ولم يكن حوله سوى بضعة مئات من الصحابة، بشرهم بانتشار هذا الدين وبأن هذه الأمة سوف تصبح أمة عظيمة. إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة، سوف تكونون أعظم أمة، وبفضل الله ومع ما نحن فيه من ضعف، إلا أن الإسلام صار ينتشر بقوة، والإسلام اليوم هو أسرع ديانات الأرض انتشارا. لم يبق أصلا إلا الإسلام وبقايا ديانات وعلمانية. هذا شكل الأرض اليوم، إسلام، بقايا ديانات وعلمانية. وسوف يصل الإسلام لكل بيت، وسوف يعود مجد هذه الأمة. أصلح الله البلاد والعباد، اللهم آمين، والسلام عليكم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر